السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم أسامة ايكونوميست. كنا مازال ما كمل التصحيح ديال ليكزامان الجلوبال اللي عطيت لكم ديال الميكرو ايكونومي. واصلين بالضبط السؤال 9 اللي كان هو ديدويغ لو شوا اوبتيمال دو سو كونسوماتور. قالك هنا ديدويغ هي استنتج، يعني ماشي انا كنضطر تعاود من الاول وتموت معها لا ترون وتضيع وقتك في ليكزام. ديدويغ هي استنتج. دونك حنا ديجا في السؤال اللي كان قبل اللي خدمت قبل هاد لا فيديو هادي، شنو كانوا مطلوبين منا؟ كانوا طالبين لي فونكسيون دو لا دوموند. غير من لي فونكسيون دو لا دوموند تخرج لو شوا اوبتيمال. انا شنو عندي في الفونكسيون دو لا دوموند؟ لقيت بانه في الفونكسيون دو لا دوموند لقيت بانه اكس كتساوي جوج ار على 3 بي دو اكس، ولقيت بانه y كتساوي ار على 3 بي دو y. هاد الزوج اللي لقيت، وانا عندي في المعطيات لو شوا اوبتيمال هي انك غير هادو غتعوضهم تدير لهم الارقام ديالهم. عندي بانه ار كتساوي 100، عندي بي دو اكس كتساوي 10 و بي دو y كتساوي 20. هادو هما المعطيات اللي عندي. شنو غندير؟ غندير اكس وغندير لها واحد الاطوال الفوق كتساوي، نقول غير انطلاقا من الفونكسيون دو لا دوموند عندي زوج فوا ار شحال هي 100 على 3 فوا بي دو اكس شحال هي 10. دوك غتعطيكم 200 على 3 في 10 هي 30. كون تحسبوا هذه غتخرج لكم بانه اكس اطوال كتساوي لكم على ما كنظن 6.66. هذا هو الاخر ديالكم. هذه هي لو شوا اوبتيمال بالنسبه لو بيان اكس، ساهله بالضبط. دابا نمشيو لايكغيك. ايكغيك وندير لها واحد الاطوال الفوق. في الاوبتيمال كندير واحد الاطوال، شنو كتساوي؟ عندي ار شحال القيمه ديالها هي 100 على 3 فوا بي دو ايكغيك شحال هي 20. دونك 3 في 20 غتساوي لي 100 على 3 في 20 اللي هي 60. غتحسبوها تلقاو بانه ايكغيك اطوال كتساوي لكم 1.66. دونك هذا هو لو شوا اوبتيمال. غنجي نكتب هنا دونك لا كومبينيزون اوبتيمال دي دو بيان اكس اي يغريك اي، وغنجي وغندير هكا اكس اطوال ايكال شحال لقينا في اكس اطوال؟ لقيناها 6.66، و ايكغيك اطوال لقيناها كتساوي 1.66. دونك هذا هو لو شوا كيستيون ديال لو شوا اوبتيمال كيستيون 9. دابا نمشيو لكيستيون 10، السؤال 10. كيستيون 10، السؤال 10 كانوا عندكم هو déterminer le niveau d'utilité optimale، ولا في ليكزام يقدر يقول لك ماكسيمال. بحال ماكسيمال بحال اوبتيمال. دونك شنو غندير؟ اوبتيمال فاش كتفكركم في لو شوا اوبتيمال شنو غندير؟ انا عندي اكس ايطوال، ها هي عندي اكس ايطوال شحال لقيناها كتساوي اكس ايطوال؟ لقيناها 6.66. و ايكغيك ايطوال لقيناها كتساوي شحال؟ 1.66. انطلاقا من السؤال اللي كان قبل. وشنو غندير دابا؟ وعندي الداله، عندي او كتساوي 3 فوا اكس اس واحد على جوج فوا ايكغيك اس واحد على 4. شنو غندير؟ غير في بلاصه ما غنكتب هاد الاكس والايكغيك غنكتب هاد الاكس ايطوال والايكغيك ايطوال، يعني قيم. شنو غندير؟ انا عندي الداله، غنكتب ديك الداله ديالي، نكتب اي كتساوي 3 اكس اس واحد على جوج فوا ايكغيك اس واحد على 4. حيت الساعه ما درت والو غير كتبتها. من بعد غنجي نديرها بالنسبه للنيفو دوتيليتي اوبتيمال. دوك غندير لها اي ايطوال، اي ايطوال ديال اكس ايطوال، يعني غير رموز هادو بغيتو ديرهم ولا ما ديرهمش، على ايكغيك ايطوال و ايكغيك ايطوال تساوي الداله غنكتبها 3 فوا بلاصه ما نكتب اكس غنكتب ديك الاكس ايطوال. اكس ايطوال شحال كتساوي؟ هاي اكس ايطوال كتساوي 6.66 هكا. ها هي اكس اس واحد على جوج، غندير اس واحد على جوج فوا ايكغيك. ايكغيك شحال هي 1.66. ها هي في لو شوا اوبتيمال ايكغيك 1.66 اس واحد على 4. وغنحسب هادشي كامل شحال غادي يعطيني. غادي يعطيكم واحد القيمه اللي هي ايطوال، يعني لو نيفو
ديال الاخر. عطيكم واحد القيمه غنحسبوها وغنلقاو بانه اي ايطوال كتساوي لكم 8.87. هذا هو لو نيفو دوتيليتي اوبتيمال. شنو كندير فيه بخلاصه؟ كنكون ديجا حسبت لو شوا اوبتيمال، دوك كنحط داك الاكس والايكغيك ديالي ديال الشوا اوبتيمال وكنعوضهم في الداله اللي عطاوني هما ديجا كنلقى كنحسبها وكنلقى. دونك كان هذا هو الكيستيون 10 يعني السؤال 10. دابا نمشيو للسؤال 11. السؤال 11 كان عندنا هو calculer l'utilité provoquée par deux biens x et y, sachant que x égale à 15 et y égale à 9. شنو قال لك؟ قال لك دابا لوتيليتي بروفوكي. نهار يقول لك لوتيليتي بروفوكي خصك تعوض في لوتيليتي مارجين. هاد الاكس والايكغيك اللي عطاوهم لك خصك تعوضهم في لوتيليتي مارجين. حنا ديجا كنا حسبنا لوتيليتي مارجينال، بحال لوتيليتي مارجينال دو اكس كنا لقيناها بانها هي لوتيليتي مارجينال دو اكس لقيناها بانها هي 3 على 2 اكس أس ناقص 1 على 2 فوا إيكغيك أس 1 على 4. بحال دابا غادي نحسبها أنا بالنسبة لهاد الدال. أنا عندي إكس كتساوي 15 وعندي إيكغيك كتساوي 9. شنو غندير؟ في بلاصة ما نخلي هاد الإكس والإيكغيك هنا في لوتيليتي مارجينال غنكتب القيم ديالو. دوك كتساوي 3 على 2 فوا إكس اللي هي 15 أس ناقص 1 على 2 فوا إيكغيك هي 9 غنكتبها 9 أس 1 على 4. وغنحسب هادشي بشحال غادي يخرج لي. دونك الا حسبتو هادشي ديال لوتيليتي مارجينال، ها هي لوتيليتي مارجينال دو اكس هنايا غادي تخرج لكم بانها كتساوي 0.67. هادشي اللي كنديرو دائما لوتيليتي بروفوكي كنعوضو في لوتيليتي مارجينال. ولكن هنا طلبوا لنا بالنسبه لدو بيان اكس ايكغيك. دونك خصني انا حسبت اكس دابا لوتيليتي مارجينال ديال اكس. دابا غنمشيو لوتيليتي مارجينال دو ايكغيك. شنو غندير؟ انا عندي لوتيليتي مارجينال دو ايكغيك شنو كتساوي؟ هي 3 على 4 اكس أس 1 على 2 فوا إيكغيك أس ناقص 3 على 4. حتى أنا غادي نعوض بنفس الطريقة. غنلقى بأن 3 على 4 فوا بلاصة ما نكتب إكس نكتب القيمة. إكس شحال كتساوي؟ 15 أس 1 على 2 ها هي أس 1 على 2 فوا إيكغيك هي 9 أس ناقص 3 على 4. دوك كنحسب هادشي اللي هنايا، كنحسب هادشي اللي عندي هنايا. من بعد غتلقاو بانه لوتيليتي مارجينال دو ايكغيك كتساوي الا حسبتوها تلقاو بانها كتساوي 0.56. دونك هذا هو الاجابه ديال السؤال. هذا بسيط، ولكن الا قال لك غير كالكولي لوتيليتي وكنت مازال ما حسبتش لوتيليتي مارجينال ولا المهم قال لك غير لوتيليتي بوحدها كتعوض في الداله. الا قال لك لوتيليتي بروفوكي عقلوا على بروفوكي كتعوض في لوتيليتي مارجينال ديال اكس وديال ايكغيك. دونك دابا نمشيو للسؤال 12، ولكن ما غاديش نخدم معكم سؤال 12 حيت كانوا فيه غير لي ديفينيسيون ديال لوتيليتي مارجينال و لي ديفينيسيون ديال تي ام اس يعني لو طون مارجين دو سبستيتيسيون و لا ديفينيسيون ديال لي دروات دو بيدجي لا ديفينيسيون ديال لا كورب دانديفيرونس و لا كورب دو كونسوماسيون ريفوني و لي في ريفوني و لي في دي سبستيتيسيون و لا كورب دو لا دوموند و لوتيليتي توتال. هادو غتلقاو منين لونسيتهم لكم ان شاء الله بحول الله بهم بالتصحيح في لاباج فيسبوك ديالي اللي هي اف سي جي وجده ايكونومي اي جيستيون. غتلقاوني لحتها لكم ان شاء الله. السلام عليكم.